هلا بعيوني نازل لعندهم وبدي اسلم عليهم، لانه هي المحبة وانه يكونوا واقفين كل هالساعات وكل هذا الوقت ليشوفوني، يعني هي هدية من الله، ولا ممكن يعني ما فيك ما بتقدر تعرف شو ممكن تحس اتجاه هذا الشيء، لانه عم يعطوني من وقتهم من طاقتهم محبة، كل الحب والحنان يعني. بس شوف هذا المشهد شو بتقول بينك وبين حالك؟ ولا مرة قلته لبرا، هيك طلعوا اليوم من قلبك وقل لي شو بتقول لحالك بس شوف هيك مشهد؟ بمتن، لانه لابد انه هي هدية من الله، لانه بعتبر حالي مثلي مثلهم وكثير بشبههم، فاحيانا بسأل حالي انه شو سر هالمحبة الكبيرة، وغالبا ما بيكون في جواب، وبحس كثير مشاعر غريبة، لانه انا من الناس يلي ظروف الحياة ما عطتني فرصة كثير أعيش هالرفاهية هي بالحب، يعني رفاهية الحب، فبمتن من قلب قلبي.